السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عمرك وقفت قدام شاشة تلفزيون وسألت نفسك ايه اللي بيخلي الصورة دي تظهر بالوضوح والألوان دي كلها؟ خليك معايا لنهاية الفيديو عشان تعرف الإجابة. يلا نجهز قهوتنا وننطلق في رحلة ممتعة، وخلي تركيزكم معايا في كل تفصيلة. وعد مني انك بعد الفيديو ده هتتفرج على الشاشة بشكل مختلف تماما. أهلا وسهلا بيكم، أنا عصام محسن في عالم التكنولوجيا. لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة واعمل لايك وشير للفيديو وفعل الجرس عشان يوصل لك كل جديد. السر كله موجود في حاجة صغيرة جدا اسمها البكسل. في الفيديو ده هنتكلم ببساطة ايه هو البكسل، بيتكون من ايه، وايه فايدته في الشاشات، من اول شاشات ال HD لأحدث تقنيات ال 16K. رحلة وضوح الشاشات تعتبر قصة من قصص تطور التكنولوجيا اللي غيرت طريقة مشاهدتنا للأفلام والألعاب. البكسل كفكرة ظهرت في تطور التكنولوجيا الرقمية في منتصف القرن العشرين، وبالتحديد في الخمسينيات والستينيات، وكان أول استخدام فعلي للبكسل في شاشات الحاسوب والكاميرات الرقمية. يعني بنقدر نقول إن البكسل ظهر تقريبا في منتصف القرن العشرين مع تطور عالم الإلكترونيات. يلا بينا نعرف مع بعض يعني ايه HD وايه هو البكسل وليه الوضوح ده مهم اصلا، ونشوف ازاي وصلنا الى ال 16K. اول حاجة يعني ايه بكسل؟ البكسل هو اصغر نقطة بتكون الصورة اللي بتشوفها على الشاشة. كل بكسل عبارة عن مربع صغير بيعرض الوان معينة مرتبة جنب بعض في صفوف واعمدة، ومع ملايين البكسلات جنب بعض بتظهر الصورة كاملة. كل ما زاد عدد البكسلات زاد وضوح الصورة. مما يتكون البكسل، كل بكسل في التلفزيون بيتكون من 3 أجزاء صغيرة اسمها سب بكسلز، يعني درجات الألوان اللي بيتكون منها البكسل، وهما 3 ألوان رئيسية: الأحمر والأخضر والأزرق. من خلال خلط ال3 بدرجات مختلفة بيتكون أي لون ممكن نشوفه. أحمر مع أخضر بيطلع أصفر، وأخضر مع أزرق بيطلع سماوي، وأحمر مع أزرق بيطلع بنفسجي. ال3 مع بعض بيطلع لون ابيض، ولو مطفيين بيدينا اسود. طب ايه هي فايدة البكسل؟ فايدة البكسل لتكوين الصورة. طب ازاي بيكون الصورة؟ رقم 1، كل بكسل بيعرض لون صغير، ولما ملايين البكسلات تجتمع بيظهر المشهد كامل. رقم 2، وضوح التفاصيل. عدد البكسلات هو اللي بيحدد دقة الشاشة، واول حاجة هنتكلم عنها وضوح ال HD، معناها الهاي ديفينيشن. كم دقة البكسلات في تقنية ال HD؟ خطوط العرض 1280 لما نضربها في خطوط الطول 720 بيدينا حوالي 1 مليون بكسل في الشاشة. ليه كانت مهمة في وقتها؟ لأنها كانت نقلة ضخمة عن الشاشات القديمة اللي كانت بتعرض صور باهتة وضعيفة، والاستخدام وقتها كان بداية انتشار التلفزيونات وأفلام على أقراص DVD عالية الجودة. الفول HD معناها الفول هاي ديفينيشن، دقتها 1920 ضرب 1080 بكسل يساوي 2 مليون بكسل تقريبا في الشاشة. هنا العرض زاد والطول زاد، فبقى عندك تفاصيل أدق وفرق في الصورة أوضح بمرتين عن ال HD، والاستخدام وقتها بقت المعيار الأساسي للتلفزيونات وألعاب وأفلام البلوراي. ال 2K عرض الشاشة حوالي 2000 بكسل، ودقتها المشهورة 2048 ضرب 1080 بكسل تساوي 2 مليون بكسل في الشاشة، قريبة من الفول HD، لكن العرض فيها أكبر شوية والاستخدام أكتر حاجة في شاشات السينما الرقمية. ال 4K معناها الألترا HD، العرض حوالي 4000 بكسل، دقتها 3840 ضرب 2160 بكسل يساوي 8 مليون بكسل تقريبا في الشاشة، الفرق عن 4 أضعاف وضوح الفول HD. والاستخدام انتشرت في الشاشات الكبيرة وأفلام النتفليكس واليوتيوب، وفي أكتر الشاشات المتواجدة في السوق حاليا عشان بتاعت تفاصيل أدق وصورة أوضح. ال 8K معناها العرض حوالي 8000 بكسل، دقتها 7680 ضرب 4320 بكسل يساوي 33 مليون بكسل تقريبا في الشاشة، الفرق عن ال 4K 4 أضعاف الوضوح. الاستخدام لسه في بدايتها، مناسب للشاشات الكبيرة والمعارض. ال 16K معناها العرض حوالي 16000 بكسل، دقتها
15360 ضرب 8640 بكسل يساوي 132 مليون بكسل تقريبا في الشاشة. الفرق عن ال 8K 4 أضعاف الوضوح. والاستخدام لسه تجارب في المعارض الضخمة والشركات، مش موجودة لسه الاستخدام المنزلي. وفي الختام، من أول 1 مليون بكسل في ال HD لحد 132 مليون بكسل في ال 16K. رحلة مذهلة بتبين ازاي التكنولوجيا بتتسابق عشان تخلينا نشوف صورة أوضح وأقرب للواقع. السؤال هنا، هل في حد للوضوح ده ولا ممكن نوصل بعد كده لل 32K أو أكتر؟ وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا عن البكسلات وأهميتها في عالم الشاشات، ولسه مكملين في سلسلة تطور الشاشات من مواصفات ومميزات. انتظروني في الحلقات القادمة.